كنت انا وصاحبتي كناكلو في ال restaurant، الهزة اللي غنهز عينيا وهو يغمزني واحد. الصراحة السيد زوين و beau gosse، حتى انا عجبني. نط مشيت للطواليت ويتبعني، قال لي بغيت النمره. انا بطبيعة الحال ما عطيتهاش ليه، ويلي خصني ندفع كبير، كرامتي لا تسمح لي. قلت له خويا ما تنعطيش نوامري. ايوا غير خرجنا من ال restaurant وهو يتندم معايا الحال، عاد سرات معايا القضية. قلت تفو يخ كون عطيتها ليه، دابا فين باقا غنتلاقى مع بحال داك ال beau gosse. مشيت للدار بدلت، جلست كنتفرج تقريبا مع ديك 10 ديال الليل، هو يصوني التليفون. ويلي شكون اللي غيصوني عليا مع هاد الوقت؟ جاوبت قلت الو، هو يقول لي الو هدى هادي. انا قفزت من بلاصتي، اويلي. قال لي شكون معايا شكون؟ طرني راسي، عرفتي كاع الافلام والمسلسلات دازوا ليا في رمشه عين. هذا ما يكون شي حد كنت كنعرفو، كنت مصاحبه معاه ولا كنت كنعرفو ولا ما فهمتش. 10 ديال الليل، لا لا. قال لي واش ما عقلتيش عليا؟ انا هو اللي كنت في ال restaurant. ومن بعد شكون اللي عطاك نمرتي؟ وانا ما نكذبش عليكم راه الفرحة كنقز من الداخل. اراك منين انا نط مشيت حاشاكم للطواليت، مشى هو عند صاحبتي وخدا من عندها النمرة. انا امس صافي. من تما بقينا كنهضروا تقريبا شي 7 شهور. من بعد قال لي وجدي راسك حنا غنجيو نخطبوا. قلت ليه مرحبا. وفعلا جا هو ومو وخواتاتو وباه. باه كان راجل الله يعمرها دار بين لي في وجهه، كان ظريف، وحتى خواتاتو كل واحد ذكروا في عيلو، كلهم كانوا مزوجات، هل والده هل كرشها سابقاها. الا مو منين دخلت وهي شوفها هنا وشوفها لهي، عا كتخنزر كطلع وتنزل فيا. جلست حدايا وهي تضرب لي على فورمتي وهي تقول لي وهذا الشيء éponge ولا طبيعي؟ انا ضحكت لها الضحكة الصفراء، قلت هادي غادي يكونوا فيها المشاكل، ولكن حيد عليا ما نتسوقش لا نخليها دير اللي بغات، انا اصلا غنمشي نعيش مع راجلي على برا. ايوا تزوجنا ودرنا واحد العرس كبير. عدوستي ما بغاتش، كانت قالت لنا نديرو عا شي حفلة صغيرة ونعرضوها على الاقارب المقربين. ماما ما بغاتش، حيت حنا عندنا العائلة كبيرة وعاد زيد الحباب والصحاب والجيران. العرس راه كيدار غير مرة واحدة اختي، الواحد هو اللي يفرح براسو وينشط ويشطح ويضحك. ايوا صافي من بعد ما داز شهر العسل دوزنا غير في المغرب، بحكم انني كنطلع في الوراق مشينا نشوفوا دارهم. ايوا فيما كنهز عينيا فمو كنلقاها كتخنزر فيا، حتى من ال cadeau اللي جبت ليها عطاتو للسيدة اللي كتعاونها في الدار قدام عينيا. راجلي مشى الغد لي في حالاته حيت عنده الخدمة، وانا بقيت مع دارهم. من هذاك النهار وانا كل نهار عدوستي كتحشي ليا الهضرة لان انا ما عندي فين غادي نمشي وغادي نبقى معاها ونساها نشقى عليها، وهذيك برا عمري ما غنحط فيها رجليا، عا كنحلم. يوميا كتصوني على راجلي، انا حقه مريضه، انا حقه ضرني ظهري، انا خاص لي يونسني، كتشكي عليه زعما باش انا ما نمشيش لعنده ونبقى مقابلاهم ونساها. انا ميك عليها ومخلياها كتحلم، ما نديش عليها، اللي في راسي في راسي. حيت راجلي اصلا قال لي راه وراقك واجدين، وهو حيت عارف مو كتار مني وفات بوحيط. صافي منين وصل الوقت ديالي خصني نطلع عند راجلي ويقول لي شوفي غتصبري سيمانه، غادي نثبتوها، تقتنعي بان انت غتجلسي معاها في المغرب حتى نصدموها، حيت هو عارف مو شنو كتسوى، الا دارت شي حاجة في راسها كديرها. الله يجعلها ما تطيح في الدروج وتكركب، غير انا ما نمشيش. صون على راجلي قال لها شوفي راه وراقها معكسين وراه واقيلا خصني نزيد واحد الشهر اخر، ما عرفتش شنو غادي ندير. ما بقى كيبكي عليها وهي فرحات وعجبها الحال. الصباح ديال هذاك النهار وقفت عليا مع 8 ديال الصباح، قالت لي نوضي لالياتك راهم طيبين فطورهم وغداهم وكيوجدوا لعشاتهم، نوضي راه كيخمرتي لالياتك راهم قداو حاجة. وانا نطلع التليفون لقيتها 8، قلت لها خالتي هذيك راه باقي الصباح هذا. ايه كاينه خالتي فاطمة هي اللي غادي دير كلشي. قالت لي خالتك فاطمة عطيتها congé. قلت لها سيري مرت ولدي اللي غتقابلني. قالت لي ما صحيب لك حنا جبناك باش تنعسي وتشبعي نعاس وتخمري، لا انا جبتك باش تقابليني وتشقي عليا، نوضي تهزي. انا سكت حيت عارفه شنو كاين. ناط درت شغال الدار وهي في من ندير لها شي حاجة ما عجبهاش، طيب اتاي مسوس، نطيب الدجاج لا باسل، نمسح هادي لا ما هادي باقا ما ممسوحاش. المهم بغا منين دوز ليا. ويلي ولدي كون عاخده بنت خالته، كانت تبارك الله الزين والحداقه والنقا. حياني ولدي الترزه مسكين وانا ساكته. المهم بقات يومين باش انا نمشي عند راجل اسبانيا، قطع ليا البيي. انا جمعت بوالزي وقديت كلشي وخزنتهم في الماريو، وسبحان الله تجي تدقدق عليا تاني كيف ما موالفه على الصباح، تبغيني باش نوض نشقى عليها وتلقاها وتولي محيحه عليا. وفي الاخر يفشل لنا المخطط كامل. كانت عندي الطيارة مع 3 ديال الليل ديال الغد ليه. ناض جمعت الدار، طيبت الامور، قاديت كلشي وجلست حدا عدوزتي. قلت لها خالتي غتبقى بلاصتك كبيرة، وهي تقول لي كيفاش اش كتقولي؟ قلت لها لا زعما في حاله ما مشيت عند راجلي لاسبانيا. كيشتي ويحيد عنا هاد الكسده اللي عندنا، غادي تبقى بلاصتك. طنزت عليا وضحكت ليا الضحكة الصفراء وقالت لي ولا زعما ها غاده، وانا كنشطح من الداخل. قلت لها ما شفتي والو. دخلت لبيتي، لبست حوايجي وجدت اموري وعيطت على خويا باش يديني للمطار. ايوا جا هو وماما، دخلتهم يا للصالون، خرجت عنده انا وقلت لي تبعني. طلع للبيت هز البالز وخرجهم. شافتهم عدو سويه تصدم، خرجت عينيها. انا بقوة ديك الصدمة قلت وقيلا لا غتموت. وتا انا جاوبتها بالطنز، قلت لها على ما قلتش لك خالتي راه وراقيه راه خرجوا ومع 3 ديال الليل عندي الطيارة. العدوزه ما رضاتش، الضحك اللي ضحكاتو كامل هي دابا هجراتو، ما لقات ما تقول قدام ماما وخويا. وانا وماما حابسين الضحكة حيت عارفين شنو كاين ومعوده لها كلشي. ايوا خرجت شديت الطريق وخليت العدوزه كتقلب سما. خرجت شوية تصوني لولدها، بقات تنقر عليه تنقر عليه تنقر عليه، ولكن الميت ما عنده ما يدير قدام غسالو، اللي عطا الله عطاه. ودابا الحمد لله راه دازت عامين على زواجنا، ولدت بنيه ونزلت للمغرب عند عدوزتي. هزيتي وحده وحطيتي وحده، سبحان الله العظيم، ولات ظريفة ولات كتعامل معايا مزيان ودخلت سوق راسها اكيد، ولات عاد الدور وتهز في بنتي وتقول لها حليلي على بنيتي الزوينة. سبحان مبدل الاحوال.